السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Accessing I/O devices. Input and output devices provide the mean by which computer system can interact with the outside world. إذا من خلال أجهزة الإدخال والإخراج حيكون حيكون ترابط بين الكمبيوتر سيستم مع العالم الخارجي. Regardless of the intended purpose of I/O devices, all communication with these devices must involve the system bus. بغض النظر عن الغرض من هذه الأجهزة سواء إخراج أو إدخال وإخراج، يجب أن ترتبط هذه الأجهزة مع السيستم باس للحاسبة. لكن هذا الارتباط ما يكون مباشر are not directly connected to the system bus. يعني إذن هذه الأجهزة أجهزة الإدخال والإخراج ما راح تربط مباشرة ويا السيستم باس، لكن تربط من خلال ال I/O controller that act as interface between the system and I/O devices. إذن ال I/O controller يعمل كإنترفيس واجهة بين السيستم وال I/O devices. هذا الغرض من ال I/O controller. A programmer you can have direct control to any I/O devices. وإذن البروجرامر يقدر إنه يرتبط مع أجهزة الإدخال والإخراج من خلال ال I/O controller. It is waste of time and effort if everyone had to develop their own routines to access I/O devices. فهنا يقول لنا إنه هناك ضياع بالوقت والجهد إذا كل شخص هو يقوم بتطوير برامجه الخاصة للوصول أو للتعامل مع أجهزة الإدخال والإخراج. لكن يجب أن تكون آلية موحدة يعني standard way of accessing I/O devices. OS provide routine to convert all access I/O devices. وهذه الآلية للتواصل أو للربط مع أجهزة الإدخال والإخراج والتعامل مع هاي الأجهزة الأوبريتنج سيستم هو اللي يوفرها. Typically access to I/O devices can be obtained from two layers of system software. ويكون الأكسس الوصول إلى هاي الأجهزة الإدخال والإخراج يكون من خلال two layer مستويين، البيسك I/O system البايوس and الأوبريتنج سيستم. البيسك I/O system هو is ROM resident، طبعا موجود بالروم and is a collection of routine that control I/O devices. هو مجموعة من البرمجيات اللي تسيطر على هذه الأجهزة. Both provide access to routine and control I/O devices through mechanism called interrupt. وطبعا التو لايرز تسمح لنا أو نتعامل ويا أجهزة الإدخال والإخراج من خلال ميكانيكية سميناها بالinterrupt. Types of input-output. Input-output system of microprocessor allows peripherals to provide data or sending result of processing data. طبعا الinput-output system يسمح لنا يا أما استلام بيانات أو إرسال نتائج قد حصلنا عليها من البروسيسنج على الداتا، من العمليات على الداتا اللي أخذناها. This is done using I/O port، وهاي يكون من خلال ال I/O port. ال 8086 microcomputer can employ two different type of input-output. إذن ال 8086 microprocessor عنده نوعيتين مختلفة من ال input-output. يوجد نوعيتين two different type، نوعيتين مختلفة من ال input-output. ال isolated I/O والنوعية الثانية ال memory mapped I/O. These I/O methods differ in how input-output ports are mapped into 8086 address space. فهذا الاختلاف بيناتهم. Some microcomputer system employ both kind of I/O. يعني وبعض المايكرو كمبيوتر يسمح للنوعيتين يكونوا. إذا نوعيتين مختلفة هي ال isolated input output وال memory mapped input output، ويوجد مايكرو كمبيوتر تسمح بالنوعيتين. طبعا ولكل نوعية إلها الادفانتج، إلها الفوائد والديسادفانتج إلها. When using isolated I/O in microcomputer system, I/O devices are treated separated from memory. This is achieved because the software and hardware architecture of 8086 supports separated memory
and IO address space. بهاي الحالة من العنونة احنا حنتعامل ويا ال IO devices بشكل منفصل عن الميموري. إذا مثل ما نلاحظ بهذا الرسم، هاي الميموري لل 8086 حجمها 1 ميجا بايت، اللي عنوانها الحقيقي يتكون من 20 بت بالباينري، وبالهكسا 5 أرقام، تبدأ من 5 صفارة بالهكسا إلى 5F بالهكسا. هاي الميموري سبيس. ال IO address space حيكون شكلها منفصل عن الميموري، حجمه 64 كيلو بايت، يبدأ العنونة إلى من 4 صفارة بالهكسا إلى 4F بالهكسا، يعني من 16 صفر بالباينري إلى 16 واحد بالباينري. إذن بهاي الطريقة ال IO address space حيكون بشكل منفصل عن الميموري. وطبعا وجود الإمكانية كهاردوير وسوفت وير لل 8086 سبورت حتدعم مثل هاي طريقة العنوانة. فمثل ما قلنا we found that information in memory and IO board is organized as byte of data، ويكون البيانات سواء بالميموري أو سواء بالIO address space تكون منظمة بشكل متسلسلة من البايتات. The isolated method of IO offers some advantage. طبعا وهاي الطريقة إنه ال IO address space يكون بشكل منعزل عن الميموري إلى فوائد. بداية the complete 1 ميجا بايت memory address space is available of use with memory. إنه ما حجزنا مساحة بالميموري تكون مخصصة لل IO address space، إذن الميموري كاملة تكون available موجودة وممكن نستخدمها للأغراض الخزن، البيانات العادية والinstruction وغيرها. الفائدة الثانية second special instructions have been provided in the instruction set of 8086 to perform isolated IO input and output operation. الفائدة الثانية إنه هناك إعازات خاصة لهاي العملية أو للتعامل مع ال IO address space، ومثل إعاز ال in وإعاز ال out، متوفرة بالinstruction set ل 8086 على مود نسوي أو نشتغل على هاي العمليات. هاي ال instructions have been tailored to maximize IO performance، يكون التنفيذ بيها أو العمل بيها بشكل سريع. هاي النقطتين تعتبر كفوائد لهذه الطريقة، إنه ما حجزنا مساحة من الميموري، قللنا المساحة الكلية للميموري وخلينا جزء خاص منها لل IO address space. والفائدة الثانية الإعازات الخاصة المستخدمة للتعامل مع هذه الطريقة اللي هي إعاز ال in وإعاز ال out، يكون التعامل وتنفيذها يكون بشكل سريع. disadvantage of this type، الشيء السيء بهاي أو اللي يعتبر يعني drawback of this type of input output is all input and output data transfer must take place between AL أو AX register and IO board. إنه جميع البيانات نتعامل أو نقل البيانات يكون فقط من خلال ال AL أو ال AX وال IO board، يعني ما نستخدم بهاي الطريقة أي ريجستر أخرى غير ال AL وال AX وكذلك ال IO board. أما النوعية الثانية اللي هي Memory Mapped Input Output. ال IO devices can be placed in memory address space of the microcomputer as well as the independent IO address space. In this case, the microprocessor unit look at the IO board as through its storage location in memory. هنا طبعا من هاي الطريقة جاءت تسميتها، إنه بهاي الحالة مثل يتوضح أكو مساحة حنتعامل ويا ال IO board أو ال IO address space كجزء من الميموري، نحجز مساحة من الميموري تكون مخصصة لل IO address space محجوزة إلها، وحنتعامل وياها كأي موقع آخر بالميموري، نتعامل وياها، ومن هاي جاء تسميتها الميموري ماب IO address، حنتعامل وياها كأي موقع آخر من الميموري. هذا الجزء حيبدي عنوانته من ال E 4 صفارة بالهكسا إلى E 0 3 أفات بالهكسا. هاي المساحة كلها من يبدأ من هذا العنوان
إلى هذا العنوان E0 3 أفات بالهكسا، هذه المساحة تكون محجوزة للIO بورد. تبدأ من البورد 0 لل4095، إذن 4096 لوكيشن، كل موقعين كل 2 بايت مخصصة لبورد معين، يعني هذا 16 بت لبورد 0، 16 بت الأخرى للبورد 1 وكذا، وبهاي الطريقة نستمر. When the I/O is configured in this way, instructions that affect data in memory are used instead of special input-output instruction. إذا قدرنا نسوي البيانة، إذا كانت الطريقة إنه ال I/O address space يكون كجزء من الميموري، إذن الإيعاز اللي نستخدمه هي نفس الإيعازات اللي نتعامل وياها مع بقية مواقع الميموري، يعني لا يوجد حاجة لاستخدام إيعازات خاصة بهاي الطريقة. This is an advantage in many more instruction addressing mode are available to perform I/O operation. إذن عند استخدام إيعازات عادية هم تعتبر هاي من الفوائد، يعني ما نستخدم إيعازات خاصة ثانية، أي إيعاز عادي نقدر نستخدمه مثل بقية المواقع. وإذا قدرنا إنه مثلا نشتغل directly، نقدر نسوي AND with the value of an internal register، نقدر نسوي أو نتعامل ونشتغل مع جميع الانترنال ريجستر، مع الريجسترات الداخلية، بدل ما كان فقط الAL والAX نتعامل وياها بالisolated. إذن بهاي الطريقة ما نستخدم إيعازات خاصة، ونتعامل مسموح لنا نتعامل ويا جميع الانترنال ريجستر، الريجسترات الداخلية، بدل ما كان بالايسوليتد كنا فقط نستطيع أن نتعامل ويا الAL والAX. هاي تعتبر من فوائد لهاي الطريقة، من الادفانتج. لكن الديسادفانتج the memory instruction tend to execute slower than those specially designed for isolated I/O. الإيعازات العادية اللي نتعامل وياها تكون سلور، يعني أبطأ من الإيعازات الخاصة اللي كنا نتعامل بيها بالآيسوليتد، يعني إيعاز الإن والأوت تنفيذه والعمل به يكون أسرع. Therefore لذلك memory mapped I/O routine may take longer to perform than an equivalent program using input-output instruction. إذن الروتين بالميموري مابد يأخذ وقت أطول، يأخذ وقت أطول بالتنفيذ من استخدام الانبوت اوتبوت بالايسوليتد. Another disadvantage of using this method is that a part of memory address space is lost. الشيء السيء الثاني، الديسادفانتج الثاني، إنه أكو مساحة من الميموري انحجزت للIO بورد، فقللت من المساحة الكلية المستخدمة بالميموري. هاي المساحة اللي تبدي من العنوان أربع أصفارة بالهكسا إلى E0 3 أفات بالهكسا، الرقم بالهكسا، هاي المساحة من الميموري أصبحت مخزونة للIO بورد، وما نقدر نستخدمها في شيء آخر لخزين معلومات ثانية. هاي تعتبر من المساوئ اللي بهاي الطريقة. إذن الفوائد بهاي الطريقة إنه استخدام أي إيعاز عادي ممكن نستخدمه لأي موقع ثاني بالميموري، بدل ما نستخدم إيعازات خاصة، وممكن نستخدم أي ريجستر داخلية ونتعامل وياها بدل ما كنا بالآيسوليتد نستخدم الAL والAX. لكن هذا يؤدي إلى disadvantage إنه هاي الإيعازات تكون سلور، أبطأ من الإيعازات الخاصة الإن أوت. والديسادفانتج الثانية بهاي الطريقة إنه أكو جزء من الميموري محجوز لعنونة الIO بورد، وهذا يقلل من المساحة الكلية للميموري اللي كنا نستخدمها بالخزن العادي اللي عندنا.